قد يتساءل أحدهم: ما هي هيئة التقييس لدول مجلس التعاون؟ هيئة التقييس لدول مجلس التعاون هيئة خليجية إقليمية تهدف إلى توحيد أنشطة التقييس المختلفة ومتابعة تطبيقها والالتزام بها بالتعاون والتنسيق مع أجهزة التقييس بالدول الأعضاء، وفقاً لأفضل الممارسات الدولية، وبما يسهم في حماية المستهلك والبيئة والصحة العامة، وتشجيع الصناعة الخليجية لدعم الاقتصاد والتنمية المستدامة في الدول الأعضاء. جاء إنشاء هيئة التقييس تنفيذاً لقرار المجلس الأعلى لمجلس التعاون لدول الخليج العربية في دورته 22 التي عقدت في مدينة مسقط خلال الفترة من 30 إلى 31 ديسمبر 2001، وباشرت أعمالها في شهر مايو 2004. وتضم هيئة التقييس في عضويتها دول مجلس التعاون الست، ويقع مقرها في مدينة الرياض بالمملكة العربية السعودية. ولكي نبسط شرح الدور الذي تقوم به هيئة التقييس، نأخذ مثالاً بسيطاً. تنتج دول مجلس التعاون وتستورد مختلف السلع والمنتجات والخدمات لتقديمها للمستهلك، وإذا كان لكل دولة مواصفاتها القياسية ولوائحها الفنية الخاصة، ولكل منتج مواصفة وطنية، فإن ذلك سيعني تباين في المتطلبات والاشتراطات الفنية المختلفة لكل دولة، والذي قد يؤدي إلى عرقلة انسياب السلع والمنتجات بين دول مجلس التعاون من جهة وبين دول العالم من جهة أخرى. لنقل أنك صنعت أو استوردت منتجاً مطابقاً لمواصفات دولة خليجية، ثم أردت تصديره لدولة خليجية أخرى. النتيجة قد لا يتم السماح له، والسبب اختلاف المواصفات القياسية بين دولة خليجية وأخرى. هنا يظهر دور هيئة التقييس التي عملت على توحيد المواصفات القياسية واللوائح الفنية الخليجية في جميع الدول الأعضاء بهدف تسهيل التبادل التجاري. رفعت هيئة التقييس لدول مجلس التعاون شعار شراكة مستدامة، الذي أطلقته إيماناً منها بأهمية التكامل والتنسيق مع شركائها في أجهزة التقييس الوطنية والقطاعات الحكومية والصناعية والخدمية والمنظمات والمستهلكين. عملت الهيئة منذ إنشائها على تحقيق أهدافها، ومن أهمها إصدار وتوحيد أكثر من 23 ألف مواصفة قياسية ولائحة فنية خليجية موحدة لمختلف السلع والمنتجات، والمصادقة على عشرات الآلاف من شهادات المطابقة للسيارات والدراجات النارية والإطارات، وتطبيق شارة المطابقة الخليجية على لعب الأطفال والأجهزة الكهربائية منخفضة الجهد، وإنشاء مركز الاعتماد الخليجي والتجمع الخليجي للمترولوجيا ومركز التقييس الخليجي للتدريب، كما أنها أصبحت أحد الفاعلين على مستوى منظمات التقييس الدولية، واضعة بصمة المواصفة القياسية الخليجية كمقياس نفخر به للأجيال القادمة عالمياً. هيئة التقييس لدول مجلس التعاون حاضرة في كل ما يحيط بك.